ابو صبر. مساك الله بالخير ابو حسين. الله بالخير. شلونك زين؟ وين رحت بهاي الوضع المو زين؟ شو قلت له عندك ورقات، عندك شيء؟ ايش عندي ورقات؟ عندي جرف ورقك. شو عندك؟ باوتني باو عندك ورقات، عندك ورقات. لا تعطينا، لا. شا ما عندي، شا قوة ابوك. انت مالك مخربطين. شوف الف روح الله ما انت مخربط من دون الوالد. انت مخربط مثل ابنك حسين. الله اكبر عليكم، اعطوني شيء، انتم غير قوالي. ايش عندنا؟ تساعدوني؟ باش جايبين طلابه من ورا ابنك. هو شو مسوي ابنها؟ ما طلع علي وليه، طلع علي وليه، شوفها. تصيح على ابنك وين نطلع منه؟ شو انا شبيدي والله؟ متوازين عليه. حتى عمامه ذبوه. شنو ما يصير هيك يا اخوي؟ طيب والله شو نسوي؟ قلت علي ما يرضى. على حسين حسن ابن صبر شنو يحكي، يجيب طريقه وياخذ طريقه. ولا اخوي هذا صبر زين والله، خوش خير وخوش ومهذب. شو مثل هالسلسله دبا علي الله. بس الحكي بيناتنا، عندك ورقات؟ ما عندي ورقة. صعد الدولار بدل 140. صعد، صرف هسه اذا عندك دفتر وتصرف نصير عندك كومة فلوس. كان منين اجيب والله؟ تبع الشتري شاربك جنة حجره قديمة. منين اجيب؟ ايه اليوم اشوف الواحد 10 اليوم. ابو علي يا هو ابو علي اخوي، صدق يا تشذب، يا هو صدق يا تشذب اخوي، شنو هذا العرق؟ هاك اشرب اخوي، شو تقول؟ شنو اشرب؟ اشرب. صدق يا تشذب. شو تريد انت؟ شلون انت من الشيوخ شلون هيك تصير والله؟ شو تريد تروح منها؟ بس اصلا اقول لابوك عمي. شو تقول لابوك؟ شلون تشرب عرق؟ شلون تقول لابوك؟ لا ما يصير، ما يصير. اخذ لك رجعه تعال. ما يصير، شنو رجعت؟ صدق يا تشذب. اطلع برا. اخوي شنو هذا؟ صدق يا تشذب. بس اصلا اقول لابوك. باسم اليوم صبر بطه وين راح؟ ضيعت حيل والله. شلون دنيا المغرب وما جا صبر. والله يا رب شلون والله. التليفون منين جاني؟ بلكي الصبر هذا رقم غريب. الو، عليكم السلام. هلا اخوي، هلا بيك. ها اخويا، قتل صبر. ما ردنا الطلايب بس تجي قوة، ما ردنا الطلايب بس تجي قوة. شربت القهوة مرة وعرضت القهوة، ما ردنا الطلايب. لا صبر، لا صبر بويا قتلك، لا صبر بويا يا قتلك، قتلك حسين ابن اخوي. هذا العقال ما خليه على راسك لين ما اجيب ثارك. هذا العقال مخليه وانا رايح، وانا رايح ويرقونها. هسه يجي حسين ويشوف ابوه واطلع ضيم الله كله بيه. ضاضوك شو خليهم شلون بالله. انا اقتل بدال ابوي. ابو حسين شلون تقتل؟ غلط، تعذرني. شلون ما اعذرك؟ شيل السكران، اوقف اقتلني انا اثنينكم ما قتلت. ابوي. كذب كتبته. صبر وين؟ وين الصبر؟ بس خليك دارك. ردت الثار بربع، ردت الثار بربع. جبت حقك ابويا مو شلون ما كان، اثنينهم قتلتهم. هسه البس عقالي وخابر عمامي اقول لهم دفنوا ابني ما دام طلعت حقه. التصوير والمونتاج كاظم المالكي. اشترك في القناة وادعم المقطع بلايك حتى يوصلك كل جديد لدينا فقط.